يا les joueurs، هذا الفيديو تاعكم انتم يا les joueurs. غدوه الماتش تاع الشاويه، احنا les supporters، احنا ان شاء الله بربي ان شاء الله نوعدوكم. والزعيم ما خليوكش وحدك يا الزعيم. خليها يفيلم، خليها هكا. عنا اللي كانوا طويلة والجنرال بلوسي اليانيوك عنا بايا ونامور اليانيوك. ارواح الفيديو هذا اللي درناه هاد الناس عنابه، الناس الغربة واللي راهم يتبعوا فيها عنابه بقلوبهم. هذا الفيديو حنا درناه spécial لعنابه، بصح les joueurs تاع عنابه انتم درتوا اللي عليكم 6 شهور وانتم قاعدين تلعبوا وانتم قاعدين راكم كلاسين الاولين، انتم لعبتوا على المايو ولعبتوا على عنابه، حنا رانا نريبونديو لكم. الماتش تاع غدوه تاع الشاويه ان شاء الله، حنا واش راح نقول لكم؟ حنا من اليوم وروح انا تما راني نوعد روحي، اي جميع تاجر في عنابه، جميع شركة في عنابه لازم توقف معاكم، parce que نتوما كنتوا رجال. والماتش تاع غدوه تجيبوه، حنا la prime تاع غدوه حيدوا لكم les supporters. حنا هنا كي نقول مارسيل كاين، كاين partout. حنا ماذا بيكم غدوه كي تخشوا العبوا على المايو والعبوا على عنابه. و les supporters و les hooligans هنا راهم في الغربة، les messages يمدوه لكم direct. هيا اللي حب يهضر يعطيك الصحة. هيا راه السلام عليكم خوتي، حنا معاكم في الخسارة في la défaite، l'essentiel بنو المايو وبركة، وانا وراكم اليوم وغدوه كنا نعرف رواحنا نلمو 10 10 10 ونبعثوا لكم. الشركات الوطنية كاين groupe في البلاد ما تحوسوش تفهموا، حيوقفوا من غدوه يوقفوا في شركة وطنية. وراكم خاصين خالصين. اسمع اسمع، حط في بالك وبرك وراكم خالصين خالصين. يا زعيم يا زعيم اسمع يا زعيم يا زعيم، حنا نتاع بالي اليازما وانت تحب اليازما، حنا واش نوعدوك؟ حنا هنا الزعيم parce que يد واحدة ما تسرفق، انت تحب اليازما من غدوه ان شاء الله. والله يا نعودوا نطبطبوا عليهم في ديارهم، مش les joueurs قاعدين يطلبوا، parce que هذه عنابه راهي فيها الحجار، فيها سميده، فيها هكا، ماشي راح يعاونوا les équipes 10 ملاير واليازما ب2 ملاير. مالا حنا ماذا بكم غدوه العبوا على المايو. هضره هضره هذه الهضرة خويا sponsor. ديروا اللي عليكم والباقي وعارف ان شاء الله. c'est bon.